Hey, how's it going? Just wanted to say hi. Dans ce love story, dans ce love story, Don't forget to subscribe and let's go. هلو بينكيز، عاملين ايه؟ النهارده معاكم فيديو جديد، وفيديو النهارده هيكون عن ملكة الموضة. يا جماعه النهارده ممكن نعمل تحدي سو ايزي يعني. هو بس انا محبوش الصراحه ان احنا نشتري كل حاجه في محلات ملكة الموضة. انا هقولكم يا جماعه صراحه ما بحبش التحدي ده. ليه؟ عشان انا ما بحبش يبقى الدولاب بتاعي زحمه بحاجات ملهاش لازمه. طبعا انتوا فاهميني يعني. فما بحبش التحدي ده صراحه، بس طبعا هضطر اعمله عشان لازم اعمله، مش عارفه ليه. بس في ناس طلبته مني كتير فانا هعمله. بس قبل ما نبدأ الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا اي فيديو احب انزله. ولو عايزين مكتب موضة مهكرة هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن. بجد اكتبوا يا جماعه، اكتبوا كومنت عشان بجد بيشجعني قوي و... وانا هرد عليكم ان شاء الله. اكتبوا لي اي حاجه انتوا عايزينها وحطوا لايك جميل شبه كده. يلا دلوقتي احنا خلاص اصلا بدأنا يومنا. احنا ممكن نخلص الاول الفيلم بسرعه عشان مش عارفه ليه، عشان نخلص يعني، عشان عايزه اطلع مرتبه النجوم تقريبا. بعد كده ممكن نروح المحلات كلها نجيب كل حاجة. عايزين نروح نغير لها شعرها بجد. جماعة ريت الاوتفيت ده من 10 في الكومنتس. اكتر فيت بحبها في ملكة الموضة، مبحبش اصلا غيرها. كده يا جماعة خلصنا فيلم طبعا مسلسل البرق عشان احنا مفكرين الحمد لله. في عندنا فون، في ممكن مهم نخلصها. يا جماعة نور كوين عملت لي انها تبقى صديقتي، هاكسبت طبعا. هبعت لها هدية وهبعت برضو لشمس هدية. يبقى كده بعت لهم هما 2 هدايا. اوكي. دلوقتي يا جماعة ضيفوني كلكم يلا. ده اللينك بتاعي. دلوقتي نبدأ بأول مكان. وكده يا جماعة احنا رحنا حضر. دلوقتي هندخل المحل بتاعه، هنجيب كل حاجة في المحل. رب تبقى حاجات كويسة. عامة السلسلة دي كويسة، الشنطة دي مش وحشة فهنجيبها. كويس برضو، حلق مش وحش الحمد لله. شوز حلو برضو، والباك برضو كويسة. لا النضارة دي مبحبهاش، بس ده شكلها حلو مش وحش يعني، حاسة ان شكلها كيوت. الفستان مش احسن حاجة بس طبعا مضطرين نجيبه هو كمان. تي شيرت مبحبهمش. لا يا جماعه سوري بس لازم مش هاخد ده معايا عشان ده صليب، وانا يا جماعه ما باخدش حاجات شبه دي. هنكسبت ده من التحدي طبعا، طبعا فاهمين يعني دي هنكسبته يعني. طبعا يا جماعه انا محترمه اي حد يعني مسيهي معانا، بس لا مش هاخده معانا سنو ماي تايب يعني وكده. دلوقتي يا جماعه عشان فلوسنا خلصتش. الفلوس خلصت فهنجيب هنشتريها مجوهرات. يا جماعه لما انا اشتري بالمجوهرات فلوس، المجوهرات بترجع تاني الفا زي ما هي. دي أنا مكنتش عارفينها المعلومه دي يعني. وهنشتري طبعا البنطلون ده. البوت ده يا جماعة شيك بس غريب موت. الجزمة دي شيك برضو. كده يا جماعة خلصنا أول محل فضيناه كله. ندخل على اللي بعده. ندخل كوينز مثلا كده اهو. وندخل برضو هنجيب كل حاجة في المحل. الشنط يا جماعة بحسها مش بتخسر، بس انا صراحة ما بتفرقش معايا قوي الشنطة يعني. طبعا بتبقى مهمة، بس انا مثلا لما اجي اشتري البس شنطة سودا مثلا بيبقى عندي شبه 1000 شنطة سودا، فانا مش عارفة اختار اي واحدة منهم، فما بتفرقش معايا قوي يعني في التفاصيل الصغيرة دي. باخد اي حاجة فيهم شبه النهاردة كده. حسيت برضو ان هو عندي اوفر شنط سودا فجبت اي واحدة صراحة، مش عارفة اختار بينهم قوي يعني. اكتبولي في الكومنتس لو بيفرق معاكم الشنط او التفاصيل الصغيرة في الشنط دي ولا لا. اوكي يا جماعة الى الان التحدي ماشي طبعا تمام يعني. عشان اللبس مش وحش الحمد لله على حظي يعني. بس طبعا في لبس ما بحسه لا مش مستاهل يدخل دولابي اصلا، فبيعمل زحمة على الفاضي. انا ليه يبقى عندي شبشب؟ ليه يبقى عندي شبشب يعني؟ مش فاهمة. المهم كده خلصنا كمان فاشن دريم، ندخل بقى على هوليوود. الصراحه اتصدق خواتي فهنخلصه عشان ايه، حاسه ان هو مخيلني كده، مع اني عارفه اصلا الاتصالات دي مش تخلص، بس برضه يعني بيجوهم جد ريست. ممكن نلبس يا جماعه نغير هدومنا بالمره كمان احنا في نص الفيديو كده. ممكن نشوف حاجه منها جبناهم جديد بقى كده. في دول. ممكن نعمل حاجه خفيفه. ممكن مثلا ده اوكي عليه صندل مثلا ايه. حلو تصدقوا ده مش وحش. لا ده اوفر. ممكن الوايت ده برضو حلو. اي ثينك ده حلو خلاص، شكله شيك قوي عليها صراحه. ممكن نديها ساعه ذهبي وهنقلعها النضاره بقى على الفستان، وهنلبسها الحلق ذهبي برضو. حلو ده. لا ده حلو اهو. الشنطه بقى يا جماعه الشنطه ممكن عايزين حاجه نفس لون البوت. اجيبها ازاي؟ ما اعرفش.
ممكن دي اقرب حاجه تقريبا، هنسيب دي مؤقتا يعني. والسلسله ممكن دي، لا ممكن دي شيك قوي. عايزين برضه يا جماعه مره نغير شعرها ولون شعرها، الفيلم نزل فنروح نغيره بسرعه بالمره، ندخل هوليوود برضه المتجر بتاعه نخلص. شوف يا جماعه، عايزين شعر مرفوع يا جماعه، بعشق الشعر ده، بحسه برضه سو كيوت والله العظيم. ممكن نغير اللون نخليه اصفر، والاي شادو مش فارق قوي صراحه، الاي شادو نغير بدل لون الحاجه نخليه اصفر كده. والروج بحبه النبيتي الغامق قوي ده، بحسه شيك قوي عليها. كده خلصنا. لا شكله مش لايق على اوتفيت الشعر، هنغير الشعر تاني معلش، يعني بحب الشعر ده اصلا. ممكن نعمل، لا لا حاسه ان مش حاجه عجباني. ممكن نسيب ده وخلاص. ماشي مش وحش، اوكي يا جماعه مش وحش، يعني مش لايق عليها برضه بس مش وحش. دلوقتي يا جماعه طبعا انا عندي مهام قديمه قوي لسه مخلصتهاش الصراحه، وانا عشان حافظه المهام يعني بكسل اعملها تاني، انتوا فاهمين. ويا جماعه انا بدور لكم اصلا على طريقه تحكيم مكتب الموضوع بالعربي، بس بجد كل الطرق مش نافعه تبقى اصدار قديم، فانا بحاول اشوف لكم اصدار جديد عشان تبقى طريقه ناجحه متقفلش معاكم. ف ان شاء الله هلاقي لكم واحد قريب يعني. اوكي يلا نكمل. ترندي نيكلس دي برضو، ايه يا جماعه الصندل ده مش عاجبني، بس ده مش وحش، ده برضو مش سيء يعني. ده غريب موت، مش عارفه ده ايه ده اصلا، صندل وحش موت، ده عادي يعني قوي. ايه ده انا رايحه احارب كده. الفستان ده يا جماعه تحفه، عاجبني قوي. الفستان ده يا جماعه ساعات بحسه فرق يعني وحش موت، وحش جدا، بس هنجيبه يعني. مجوهراتنا خلصت، فعشان نجيب مجوهرات تاني ندخل على الفلوس، نشتري فلوس يجي لنا مجوهرات، او نعمل مهمه يعني ايهما اقرب ليكم. وده يا جماعه ده هندي، ده فستان هندي موت، ده يا جماعه مش وحش، وده حلو صراحه بحبه. يلا اللي بعده، ممكن نعمل مهمه عشان ايه اسهل يعني. ايه ده خلصنا مهمه جالنا مجوهرات تاني. اوكي يا جماعه اصلا ما بحبش نيكي، قلت لكم قبل كده كذا مره وافضل اقولها، ما بحبش نيك ولا نيكي ولا. يا جماعه دي برضو بكرهها، اسمها جينا. مش لاقيه عليها اصلا، لبسها وحش، ما اعرفش اجيب منين جلافز ده يعني. هو انا ليه بدخل هنا؟ سوري يا جماعه معلش. بس دي يا جماعه الاوتفيت بتاعها وحش موت، شعرها وحش جدا، حاطه ايلاينر تطير بيه، مش حاطه عادي. وانا الصراحه الناس دول بيستفزوني يعني، مبحبش حد يحط ايلاينر يبقى تخين قوي كده. يا رب نخلص المهام. لا مش وقته، ندخل نخلص الاول التحدي بتاعنا. رحنا ناقص. اوكي يا جماعه دخلنا مانهاتن، ندخل بقى على اللوكس. الفستان ده يا جماعه ايه ده، ايه بجد ايه ده هلبسه امتى اصلا؟ ليه انا بلبسه بتاع اريان اكتر هو. خلاص يا جماعه باش نتكلم، ناخد الحاجه بقى كلها. لافلي باج. بعد ما نخلص يا جماعه هعمل لكم 2 اوتفيتس ولا 3 اوتفيت باللبس اللي جبته النهارده بس، تمام؟ وانتوا هتقيموا تشوفوا اني احسن لبس. I don't know. اوكي عملنا ليفل اب كده، نايس يعني. النضاره دي وحشه موت بس ممكن تنفع الحاجات. الكاب ده يا جماعه صدقوا طلع حلو، كنت فاكره ان هو وحش جدا، طلع حلو قوي. الفستان ده وحش جدا سيء جدا، فاهمين؟ الفستان ده نايس عادي مش فارقه، ده نفس فستان الطنط اللي كانت هناك دي قلت لكم عليها وحشه، بس طبعا هنضطر نجيبه طبعا عشان في تحدي. لا مش دلوقتي، ندخل اونلاين بس في الاخر خالص. ندخل دلوقتي بيفري هيلز تقريبا اخر مدينه. اول حاجه زيفس يا جماعه، تحفه يا جماعه، المحل ده بيبيع حاجات خطيره موت. مش كلها يا جماعه، غيرت رايي. ايه ده يعني، ماشي مش هتكلم برضو. الشنط يا جماعه هنا بتبقى حلوه، الجزم هنا عاديه موت يعني، ليه ساندلز كلها بجد تحسيها عاديه. اماكن الموضه كلها صنادلهم اصلا تحسيها مفيش فرق يعني قوي. ايه ده، لا ذوقهم انحدر موت، وحش برضو. ايه ده ما فيهوش حاجه، ايه ده. اوكي اديني 1000 مجوهره. نكمل بقيه الحاجه. لازم نجيب يا جماعه الصندل كلها، الموضوع هيبقى زحمه موت يا جماعه في الدولاب، انا مبحبش اصلا يبقى الدولاب زحمه في حاجات ملهاش لازمه. بس يا جماعه بحس الصنادل هي اي نعم ملهاش لازمه، بس
ممكن تنفع في اي وقت يعني، عشان الاقي كذا لون في البتاع عندي وكده. واو الحلق نايس يعني، حلو. فستان برضو حلو، بحسه هادي. ده انا كده رايحه على الجو. والله العظيم ده قميص نوم، سلك قميص نوم بجد يعني، بيبيعوه ازاي في محل كده؟ وايه ده؟ ايوه ايوه بجد. ده اوكي، ده برضو حلو. صندل وحش موت. اوكي ماشي. بحب يا جماعه اللي هي الحاجات اللي برقبه عاليه صراحه. الشنطه حلوه صراحه، الشنطه حلوه برضو، كيوت، تحفه برضو الشنطه دي. صندل عادي حلوه. نضاره وحش مش عجباني. اوكي. اخر حاجه في المحل فستانين تقريبا. ثواني. ايوه اهو فستان ده مش وحش، حلو صراحه، عجبني. والنود دريس يا جماعه بقينا ليفل 19 وانا اصلا ما بعملش اي حاجه غير ان انا بشتري بس هدوم يعني. 3 ليفلز زادوا معاكم وانا بس بشتري هدوم يعني، ما اعرفش. اوكي تقريبا كده يا جماعه خلصنا كل المحلات اللي في اللعبه اللي انا فاتحاها عامه. ان انا بجد يا جماعه عندي امتحانات، مش فاضيه افتح بقيه الحاجه كلها ولا اعمل اي حاجه. فدلوقتي هنروح نعمل لكم بسرعه، ما اعرفش ايه اللي دخلني هرم، بس عادي يا جماعه معلش توتر يعني. نسخة كنا بيت في مانهنتن، معلش. معلش يا جماعه عشان بت واقفه قدام بيتي معصباني. نخلص معاها بتاع الصحفي ده، بعد كده ندخل نشوف اللبس اللي هلبسه ايه. يا رب هو الكلام ما بيخلصش ليه. مش وقتك بقى، يلا. اوكي يا جماعه، اول اوتفيت هنلبسها بالراحه. اوتفيتين فستان واوتفيت عادي، بنطلون بتاع. ممكن نبدا بالفستان. عايزين فستان بقى حاجه بقى كده اوفر بقى، اللي هو حاجه فيها، انتوا فاهمين اكيد قصدي. ممكن. ايه ده؟ ممكن نعمل فستان ده تحفه الصراحه، عجبني قوي. وهنلبسها عليه الصندل ده، ولا ده، ولا ده، ولا ده. حلو يا جماعه. ندي على دهبي سيكا ونلبسها الغواش الدهبي دي. ممكن نلبسها، لا، يو. ممكن ملبسهاش نضاره اصلا ونلبسها الحلق ده. ده احلى، اصلا كده مش باين. والشنطه ممكن نشوف لها حاجه دهبي، لا. مم، مش عارفه. ممكن، لا برضو. حاسه دي، لا دي اكتر حاجه لايقه. هلبس السلسله سيمبل عشان اصلا هو فستان اوفر. ما نعرفش السلسله سيمبل يا جماعه دهبي اصلا. فمش عارفه مش هلبسها خالص ولا ايه. حاسه كده احلى. اوكي يا جماعه، ده اول اوتفيت ريتد فروم 10، تمام. تاني اوتفيت ممكن نلبسها بقى فستان بقى قصير، اللي هو فستان سيمبل. ممكن. حاسه عايزين حاجه ملونه. ده اللي جبناه في اول بتاع. ممكن يا جماعه نجيب ده وخلاص، عشان هو الصراحه من اول بتاعه هو شددني مش عارفه ليه. هنلبسها عليه حاجه اشتريناها. البوت اللي هو ده ممكن نجربه عليه، استنى كده. لا وحش قوي. ممكن نلبسها حاجه هاف بوت. او يا جماعه ممكن نعملها حاجه تركواز عليه، نجرب. ايه رايكم نجرب حاجه تركواز؟ ثواني لو كنا شنطه تركواز. في عندنا شنطه اصلا لبني. مش احسن حاجه يا جماعه صراحه. طب ممكن نجرب اوريوس، ثواني كده. ما احنا مرناش حاجه فاضيين بقى احنا. او مش نفس الدرجه بتاعت الشنطه، بس مش سيء يعني، مقبول. حاسه حلوه حلو الجوز ده. ممكن نلبسها عليه شنطه. مش عارفه. دي، لا لا لا. دي يا جماعه اوكي اهي. هنلبسها الحلق ده. والنضاره ممكن نلبسها نضاره اني الوايت، بس دي جبناش النهارده تقريبا فمش هلبسها لها. لا دي جبناها النهارده فممكن نلبسها لها. لا يا جماعه مش هلبسها نضاره اصلا. والسلسله ممكن بقى دي اوكي. ده يا جماعه تاني اوتفيت ريتد فروم 10. دلوقتي اخر اوتفيت ممكن نلبسها تيشيرت بقى وبنطلون. ده جبناه النهارده صح. البسه لها. ممكن البسها عليه جيبه. لا ثواني صلي على النبي. جيبه لا، حاسه جيبه تبقى احلى. نجرب كده بجيبه مثلا لبسناها عليه. ما جبناش بوت طويل تاني النهارده. لا ممكن البس صندل عادي. يا حاسه ده نايس.
والاكسسوارز ممكن البسها دي اللي جبناها النهارده، وعايزه البسها الكاب ده قوي فهلبسه لها صراحه. والحلق ده عشان جبناه النهارده برضو. الشنطه ممكن نخليها حاجه بيتش لو عندنا نفس لون اهي، نفس لون الجيبه مثلا، اهي نفس لون الجيبه. والسلسله ممكن اجرب دي. ده يا جماعه تلات اوتفيت. حاسه مش حلو عشان هو واخدين حاجات من النهارده اللي جبناها بس، فيعني مش وحش. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو وصلتوا لغايه هنا فانتوا بجد بحبكم قوي، واكتبوا لي في الكومنتات ان احنا وصلنا لغايه هنا بجد عشان انتوا في القلب كده. فمتنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا اي فيديو احنا بننزله. وانتظروا ان شاء الله مني تحديث ملكة الموضة مهكرة بالعربي، هينزل ان شاء الله قريب اول ما الاقي الطريقه بجد الصح. وبس كده، بايو.